قصة يوسف عليه السلام وزليخا العبرتأ. القصة العبرة ليوسف عليه السلام وزليخا. هل تعلم أن امرأة في قصر مصر حاولت إغواء نبي من أنبياء الله، لكن عفة يوسف عليه السلام جعلت قصته خالدة إلى يوم القيامة. هذه ليست قصة حب، بل قصة إيمان وصبر ونجاة من أعظم فتنة في التاريخ. قصة يوسف وزليخة. قصة يوسف وزليخة هي القصة التي ذكرت فيها محاولة زليخة إغواء يوسف عليه السلام. وقد ورد ذكر زليخا في القرآن الكريم باسم امرأة العزيز، كما وردت هذه القصة في الروايات اليهودية والمسيحية حيث تعرف بزوجة بوتيفار. وكان يوسف عليه السلام نبيا من أنبياء الله، وهو ابن نبي الله يعقوب عليه السلام، وقد خصصت له سورة كاملة في القرآن الكريم، وهي سورة يوسف. جمال يوسف عليه السلام. كان جمال يوسف عليه السلام وجاذبيته لا مثيل لها، وقد قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: فأعطي يوسف شطر الحسن، أي أن يوسف عليه السلام أعطي نصف جمال الدنيا. وقد أثر جمال يوسف عليه السلام على امرأة العزيز زليخا إلى حد أنها حاولت إقامة علاقة محرمة معه. وورد عن القرآن الكريم وعن الروايات: فلما سمعت امرأة العزيز بلاءه دعتهم إلى مجلس، وأعطت كل واحدة منهن سكينا، وقالت ليوسف: اخرج أمامهن. فلما رأينه اندهشن وقطعن أيديهن وقالن: سبحان الله، ما هذا بشر، إن هذا إلا ملك كريم. حب زليخا ليوسف عليه السلام. حاولت زليخا مرارا جذب يوسف عليه السلام إليها. وفي يوم عندما خرج العزيز زوج زليخا من القصر، دعت يوسف عليه السلام لإقامة علاقة محرمة معها، فاستعاذ يوسف عليه السلام بالله وحمى نفسه وهرب فورا نحو الباب. وعندما حاولت زليخا تنفيذ نواياها السيئة معه، تمزق قميص يوسف من الخلف، فركض يوسف عليه السلام بعيدا نحو الباب. ولدى وصوله إلى الباب جاء زوجها ووجه لها الاتهام بأنها مالت نحو يوسف عليه السلام، لكن زليخا قالت لزوجها: كل هذا كان خطأ يوسف عليه السلام، وكان ذلك أثناء ركضهما معا نحو الباب افتراء زليخا ودفاع يوسف عليه السلام. عندما وجهت زليخا إلى يوسف عليه السلام اتهاما كاذبا بأنه ارتكب معها معصية، كان قميص يوسف عليه السلام قد تمزق من الخلف، وركضا كلاهما نحو الباب. وقد ذكر الله تعالى في كتابه الكريم: واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفي سيدها لدى الباب. قالت: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. 25. وترجمة ذلك: وركضا كلاهما نحو الباب وقد تمزق قميص يوسف من الخلف، ووجدا زوج المرأة عند الباب، فقالت: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو يعذب عذابا أليما. حلم ملك مصر. وتفسير يوسف عليه السلام: ألقي يوسف عليه السلام في السجن، وهناك رأى ملك مصر حلما عجيبا، إذ رأى 7 بقرات سمان و7 بقرات هزيلة، وطلب من يوسف عليه السلام تفسير هذا الحلم. فسر يوسف عليه السلام وقال: قال: تزرعون 7 سنين دأبا، فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. 47. وترجمته: ستزرعون 7 سنوات متتالية، فما تحصدونه فاتركوه في سنابله إلا قليلا مما تأكلون. وأضاف يوسف عليه السلام أن الناس بحاجة إلى التخزين للحفاظ على الغذاء حتى لا يواجهوا نقصا في البلاد خلال سنوات القحط القادمة. تفسير أحلام السجناء مع يوسف عليه السلام. عندما كان يوسف عليه السلام في السجن، كان معه سجينان طلبا تفسير أحلامهما، ففسر يوسف عليه السلام أحلامهما كما يلي: السجين الذي كان يصنع الخمر رأى أنه يعصر العنب ليصنع منه الخمر، ففسر يوسف عليه السلام حلمه قائلا: إنه سيقدم الخمر للملك وسيعفى عنه. السجين الذي كان خبازا رأى أنه يحمل الخبز على رأسه وأن الطيور تأكله، ففسر يوسف عليه السلام حلمه قائلا: إنه سيصلب بأمر الملك وستأكله الطيور من جسده. صدق يوسف عليه السلام، وعون الله. قصة يوسف وزليخة ليست مجرد مثال لهداية الله، بل تؤكد أيضا على ضرورة قدرة الإنسان على التحكم في رغباته والابتلاءات التي يواجهها. صدقه عليه السلام، وثباته وثقته بالله تظهر أن الله سبحانه وتعالى يعين الإنسان على تجاوز كل تجربة وصعوبة. إن قصة يوسف عليه السلام تمثل درسا عظيما يعلمنا أن يسعى الإنسان دائما لرضا الله، وأن يتحكم في شهواته، فبالاعتماد على الله يمكنه التغلب على كل اختبار. توبة زليخا ومغفرة يوسف عليه السلام. عندما أصبح يوسف عليه السلام وزيرا في مصر وأتى إخوته أمامه، اعترفت زليخا بخطئها
وتابت إلى الله. لم يغفر لها يوسف عليه السلام فحسب، بل عاملها بالحسنى من أجل رضا الله، وهذا العمل يدل على مدى القوة والسكينة في رضا الله. الخلاصة تعلمنا قصة يوسف وزليخا أن الإنسان يجب أن يتحكم في رغباته ويسعى لرضا الله. إيمان يوسف عليه السلام وثقته بالله دليل على أنه إذا عزم الإنسان على السير في سبيل الله يمكنه مواجهة كل تجربة وصعوبة. كما تظهر القصة أن بدون عون الله لا يستطيع الإنسان أن يظل على الطريق الصحيح. إن أحداث حياة يوسف عليه السلام تمثل درسا عظيما يعلمنا الصدق والصبر والتقوى ويرشدنا إلى الطريق المستقيم. عبرة العبرة من قصة يوسف وزليخة أن من يصبر على الفتنة ويحفظ نفسه من الحرام يرفعه الله درجات عالية. فيوسف عليه السلام اختار طاعة الله على شهوة النفس فنجاه الله من السجن وجعله عزيز مصر. وهكذا يتعلم الإنسان أن الصبر والتقوى طريق النجاح في الدنيا والآخرة. كانت هذه قصة يوسف وزليخة، قصة العفة والصبر والثقة بالله. إذا أعجبتكم القصة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.